نسألك شوية سؤالات من عند العباد اللي بعثوهم لي. OK. اشرف بركاتي قال لي ماتش تمنيت انك ربحته مع l'équipe nationale. شنو؟ تمنيت ربحته مع l'équipe nationale؟ تمنيت انك ربحته ايه مع l'équipe nationale. وقتها تصفيات كاس العالم تاع جنوب افريقيا 2010، وقت خسرنا في موزمبيق. موزمبيق 1-0 وقتها خسرنا. فكرها هيك. وقتها ال tournoi هيك علاش توجع في ال tournoi كاملة احنا الوالا. صحيح. وقعدنا dernier match معناتها match nul، ونيجيريا تاع match nul نترشحوا، ولا نيجيريا حسب نيجيريا تخسر نترشحوا، ولا احنا نربحوا نترشحوا. هيك الماتش الوحيد تمنيته، فهمت؟ وكانت صدمة كبيرة وقتها حتى الناس الكل. كنا خير من موزمبيق برشا معناها. كنا والماتش الصعيب قبلها بجمعه ولا جمعتين مع نيجيريا جبناه في من ابوجا وقتها كانت ثم الدراجة في رمضان قبل الفترة. 90,000 متفرج و100,000 في استاد زي هيك في السخانه هيك. وقت ساقينا الفترة بعد ساعة من المغرب نتفرج في الماتش. عملنا 2-2 وقت نهارت. يا حسن. هذه page amoureux de l'équipe nationale قالت لك شكون فريقك المفضل في الخارج؟ مدريد. هلا مدريد. باهي حوسي 75 قال لك شبيك ما تعاونش في اولمبيك مدنين رغم اللي انا مش مدنيني، قال لي وصل له ال message بالله. لا مدنين اسالهم عاونتهم كي مشيت خرجت لفرنسا، مشيت ملي خرجت في فرنسا اللي قعدت في فرنسا كل عام نعاونهم. ما نعرفش فما ساعات نعطي فلوس ما عادش توصل ما توصلش، اما راني في مدنين اللي عاونتهم، عاونت جمعية اولمبيك مدنين اكثر ما عاونت دارنا. مع الفلوس عطيتهم مدنين مع اكثر من ما عطيتهمش لاخواتي يعني، فهمت؟ غسان برمضان قال لك ملاعب تشوفوا قادر يحطم الرقم اللي عملته انت. مع اللي قريب وهب الخزري ينجم علاش لا؟ تفرح له ولا؟ bien sûr علاه بدنا نفرح، انا ما عنديش هك لا علاه. انا في بلاصتك ما نفرحلوش، تحبوا يقعد مقايد اسمي اخويا. لا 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 بالعكس بالعكس ما نحبكش يا اخي، ربحنا برشا ماتشات grâce à lui معناتها كل ماتش ماركي، علاش نهز Coupe d'Afrique ولا حاجة. ان شاء الله ان شاء الله خويا. فهمت؟ باهي page اخرى foot.tn علاش خير يحترف صغير بالرغم كان ينجم يخلي اسم كبير في l'Espérance ومن بعد يحترف؟ علاه جاتني فرصة المكشخه. حبوك تعطي اكثر l'Espérance معناها. وقت انا صغير شوف انا جاتني فرصة، ووقت المسؤولين في الترجي وقفوا معايا وسهلوا لي معناتها وقتها برشا فلوس، معناتها فلوس ب 2 millions d'euros وقتها خرجت. فهمت؟ وقتها المكشخه ما رفضتش. شو نقول لك، تمنيت اي واحد يدخل المكشخه تمنيت، اما انا بصحيح كلامه صحيح خاطر ما لعبتش برشا، لعبت 3 سنين فهمت، منهم عامين titulaire ولا عام ونص titulaire فهمت. محمد بن احمد قال لك حاجة ندمت عليها في carrière ك. حاجة ندمت عليها في carrière ي؟ والله برشا حاجة، شو نقول لك، حاجة ندمت عليها في carrière ي. اهم حاجة فيها. اهم حاجة اهم والله برشا باش نتذكر برشا حاجات. décision مهمة خذيتها ندمت عليها. اللي انا خرجت من Lens. فهمت؟ علاش وقتها؟ وقتها هما مشيت بريست انت وقتها؟ لا لا مشيت الاوكسير، باعوني الاوكسير وقتها. الاوكسير هما رفضوا عليك، قالوا لي ils ont besoin d'argent، وقالوا لي تمشي، قلت لهم لا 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 لا، حكاو معايا قالوا لي لا انا مسحقين فلوس ولازمك تمشي. فهمت؟ وقت ال joueur الوحيد اللي انا جاني معناتها جاني offre فهمت؟ فهمتك. وقتها فما فاران وفما سيرج اورييه، وقتها فاران مشى لمدريد، الاخر مشى لعبت معاهم انت اورييه وفاران؟ اي عندك des souvenirs des anecdotes معاهم، حاجة طرايف هكا صار، شنو تفكر معاهم؟ سيرج اورييه كنت ما نباتش انا وعلاء، نبات مع سيرج اورييه قبل يجي علاء. علاش؟ قبل يجي علاء وقتها يخلط عليه ل Lens، كنت ديما انا سيرج اورييه. ديما معايا في البيت. علاش؟ انا كنت مغروم بك جوات صغار، فهمت، يبدو طالعين صغار ديما هكا بقى معايا، فهمت. دي هو africain، جو عليه يضحك ديما، فهمت، نفس اما ال style بتاعي. مشاكلي شويه. ها لا. مشاكلي اقل. شوية هو. لا، قبل كي كان لهنا mais c'est bon، لا تحسن برشا. لا. وفاران شنو تفكر معاه؟ فماش حاجات صاروا معاه؟ فاران من أو فاران انا نذكر اول séance entraînement بتاعه معنا، قلنا لهم مشينا لل président، قلنا له ايش تعملوا؟ علاش مش من الاول معنا وقت كان يلعب؟ pivot. اه، milieu terrain، يلعب pivot وقت، ما شاء الله عليه، معناتها vitesse، الطول، تكنيك، معناتها c'est un vrai، معناتها vrai joueur، فهمت. فهمتك إيه. فماش حاجة بينك وبينه صارت حكيت نعرفش؟ كنت صحاب برشا، انا خوه صغير هز صبابة الكورة، كان عنده خوه صغير ديما يجي، معناتها بس كل مرة نمد له صباط، فهمت، على كورة هو صغير. يقحف. لا لا، معناتها الجو، معناتها احنا شوف في لونس، اسال حتى حمدي كسراوي، على دين يحيى، فهمت، c'est un club familial، فهمت، كانك داخل معاش داخل الدار، كنت تعدي نهار كامل في ال club، خاطر ال centre formation فيه كل شيء، فهمت، تنجم تاكل، ترقد في البيوت، عندك salle de jeux، تنجم تقرا، تنجم t'as tout، فهمت، ثمانية تيرانات ولا 10 تيرانات في ال complexe، معناتها تنجم تعدي نهار كامل ما تقلقش، فهمت. كانت ديما تلقى les familles، العائلات تاع الجوارات تلقاهم غادي، فهمت، كانت ديما حاجة باش. عصام فارس قال قداش لعبت من دربي؟ quatre ولا خمسة، je crois أربعة. أربعة. حكاية الدربي من أنا من اللي جيت المكشخة ما خسرت حتى الدربي. ربحتهم الكل لا؟ في الصغار ولا حتى الكبار ما خسرت حتى دربي. porte-bonheur. ما أنا من ال cadets حتى ال seniors ما خسرت حتى دربي. باهي، عصام الزديري 63 قال لك سلام، قبل كل شيء عصام، كلاعب سابق في الترجي شنو تشوف ينقص الترجي اليوم؟ شكون انتدابات تستحق؟ ينقص الترجي اليوم un vrai numéro 10. فهمت، ينقص ناقص الترجي. صانع العاب معناها. ايه. شكون تشوف من لاعب ينجم يكون موجود في الترجي poste هذيك؟ عرفت، joueur معناتها style البلايلي هو OK يلعب sur le côté، اما تحس تحبوا joueur معناتها عنده direct، معناتها dernière passe، معناتها يعمل الفارق في الترجي. ناقص معناتها من خرج يوسف، خرج سعد بقير، خرج البلايلي، خرج اسم البدري، فما تلقى معناتها un joueur معناتها تلقى منه passe الاخرى يخرج به l'attaquant، يفرهد بها معناتها جمعية كامله.